والله رايي مو مضبوط، لان هذيل الناس اللي قاعد يشوون يشوي ويقط هذا ويمشي، ما له شغل شو يصير ما يصير، المهم ينبسط هالساعة او ساعتين يشوون هذا، تلقى يقطون الفحم، الاولاد يروحون ولا قاط نفسه على هذا عباله رمل، فهذا شيء مو ايجابي، سلبي كل هذا. شوي ليش بيسوونه على البحر؟ البحر هذا لازم يكون واجهته حلوة وجميلة ويكون يعني منظر حضاري، مو انا اروح كله وسخ، يا بطل زجاج بيبسي يا قواطي يا مدري شنو. الحين الحمد لله يعني شوية صارت نظيفة. يعني قبل على البحر كان شو اسمه على الصناعة، الزرع ثيل، يعني يقطون ويحرق الزرع كله. الحين ما في شوايات، فيها شوايات هني؟ ما في، يعني يا بيسوي على الارض مستحيل اذا خلص وشوى بيشيل اغراضه، اكيد بيخليه ويمشي، هذا مشكلة يعني. ولا هو يعني وده الواحد يسوي بس.